فراسك العزيز باللي يوم القيامة غتلاقى مع شي ناس كيتسالوك، كيتسالوك وانت ما عارف والو، وتما غادي تخلص لهم يا بحسناتك يا بسيئاتهم يرميوهم عليك. عرفتي شنو هي الخايبة في هادي؟ هي انهم حتى كيوقفوا عليك تما عاد كتعرفهم، وما كتعرفهمش كتقول لهم شكون نتوما، كيقولوا لك حنا اللي درتي لينا كذا وكذا في الدنيا. قال الله تعالى في كتابه الحكيم: انك ميت وانهم ميتون ثم انكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فتخيل معايا صديقي يوم القيامة يجي لك بنادم ما كتعرفو ما كيعرفك ويقول لك انت درتي ليا وفعلتي ليا وتركتي ليا. بغيتي تعرف شكون هاد الناس ياك؟ صديقي، شحال من مرة كتكون غادي في الطريق كتكروازا مع شي حد ولا كيدير لك شي ستون ما هواش في الشانطي، وكتسبو وكتعرق ليه، ما كتخلي فيه لا الجد لا التواصل، سوا سمعك ولا ما سمعكش راه سمعك الله. وكاع دوك الناس اللي تذكرتي في السبه غتلاقى معاهم غدا قدام الله واحد بواحد وغادي تحاسب معاهم.